عايزه اقول لك بقى حاجه يا كريم. قولي. البنت دي تبقى انا، والقصه دي تبقى قصتي يعني انا. القصه دي حصلت معاك انت؟ دي انا، والصور دي صوري انا، ودي قصتي انا. خسرت شغلها، خسرت جامعتها، خسرت حياتها، شكلها الحلو ما بقاش حلو، جسمها الحلو ما بقاش حلو، كل حاجه في حياتها اتغيرت. اصبحت 3 سنين ما بتعملش اي حاجه في حياتها غير ان هي من الدكتور ده للدكتور ده، لمعمل التحاليل، للاشعاعات. اصبحت خلاص يعني ما بتعملش اي حاجه في حياتها غير كده. جالها اكتئاب، ومع ذلك هي فضلت تقاوم. في ناس بقى تقول لها ده اكيد حسد، وفي ناس تانية كانت تقول لها لا انت اكيد بقى معمول لك سحر. بس النهارده اللي انا جايه اقوله الحقيقه هو ده ابتلاء من ربنا كبير، وبرده مش أسوأ ابتلاء ومش أصعب ابتلاء، في حاجات أصعب من كده بكتير. فدايما وأبدا ربنا ما بيديش حد شيلة غير وهو قدها، مش هيشيلك حاجة أكتر من مقدرتك، فأنت قدها وهتعدي منها، لأن ربنا رحيم بينا جدا جدا جدا.